كامل وانتم حالين les lives على الناس، نهار كامل وكليتوا لحم الناس. والمشكلة راهم ولاد بلاد في بعضهم، كون جاتنا من عند البراني معليش، هاي فلانة وهاي فلانة وهاي فلانة، هاي بنت فلانة وهاي أم فلانة وهاي جدة فلانة وهاي أخو فلانة، هاي أخت فلانة. هذا وش تعرفوا؟ هذا وش تعرفوا؟ المشكلة كي سقسيكم est-ce que عاشرتي هذيك فلانة؟ non، ما عاشرتهاش وما نعرفهاش، وتقطعوا فيها. لا اله الا الله محمد رسول الله. ومن بعد تقولوا كيفاه هذيك الانسانة تجاوب par exemple عليا انا. راكم خرجتونا من ملة محمد. راه كاش واحد يجي حيدخل الاسلام يدخل غير التيك توك تاع الشعب الجزائري يهرب. رانا غير حنا اللي قاعدين ناكلوا في بعضنا، ياكل ريصانكم. راها الغيرة والحسد كتلتكم. عندكم هاي اللي كساو لها الدار على غيره حسد، غيره وحسد. au lieu انكم تنوضوا تخدموا، تنوضوا ديروا كاش حاجة في حياتكم، تعرفوا غير تعسوا الاخرين. علاه هادشي كل؟ علاه؟ عباك وليت ندخل في هذاك ال serveur تاع الخليجيين ونقعد غير نسخف. الله يبارك، jamais تلقاو خليجية تحكي في الخليجية غير لا تشادوا مع بعضهم ويعرفوا بعضهم. تاعنا ما تعرفيها ما تعرفك، تقطع فيك وتقطع لك في ولادك، والشعب يصفق من تحت. ها madame oui، وزيد بوجه الترمه تروح تشكي. oui c'est ça، هذا هو الشعب تاعنا. انا ديك النهار ياك طفل يعرفني حط يدو في ساكي حاب يسرقني، شفاو قبل ما نهود البلاد نكتب كف. البارح معدين انا وماماتي لهنا جهة سان دوني، إيه تشوفوا واحد كي قاعد يسب، كون ما حكمتنيش ماماتي كون نكتب مرغي على طول صوتي. راه c'est grave، غير عندنا شي هذا malheureusement، غير عند الجزائريين. باش نكونوا يد واحدة باش لا دخلوا les lives تاع الخليجيين يا مام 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 مام، دخلوا كحلوا على les commentaires. التربية والاخلاق. احنا ويلا جاوبناكم تحكيو على les influenceurs et les influenceuses. انا personnellement نحكي على قاعي، ما نحكي حتى واحد. لكن جاوبت parce que كيما يقول لك وصل، اصبروا دقيقه.